الوطنيه هي ان لما عمه يسالك اذا كان بابا بيضربك تقول له انه مش بيضربك حتى لو كان بيضربك، وبالذات لو كان بيضربك. وازيكم يا المتابع الشغوف والواصل لمرحلة الإدمان المرضي لهذا البرنامج والعشق الممنوع لمقدمه الوسيم. تابع في الأسبوع الماضي الاهتمام الذي أظهرته جريدة هآرتز الإسرائيلية بهذا البرنامج وبمقدمه الوسيم. لحظة حرجة طبعا ومربكة بالنسبة للكثيرين، لأن علاقة مصر بالكيان الإسرائيلي هي علاقة غامضة ومربكة، والمواطن الأسمر ما عادش عارف ماذا يشعر تجاه إسرائيل بالظبط. عادي يعني لو المواطن الاسمر ما عادش عارف اصلا ماذا يشعر تجاه عمته، هيعرف ماذا يشعر تجاه اسرائيل؟ الناس ما عادتش فاهمه، هل نحن اعداء ام نحن اصدقاء؟ ام نحن جيران بس ما بنسلمش على بعض في مدخل العماره؟ ام نحن جيران بس ما بنسلمش على بعض في مدخل العماره بس بننط على بعض من ورا باقي الجيران؟ ام نحن جيران وبنسلم على بعض في مدخل العماره بس العيال ما بيلعبوش مع بعض في الشارع، ولو عيالنا لعبوا عندكم نحبسهم خميس وجمعه ونشيل الاتاري فوق الدولاب، بس عيالكم يجوا يلعبوا عندنا عادي في شرم ودهب مفيش مشاكل؟ مشكلة العلاقة مع إسرائيل هي أنها لم تعد مشكلة. زعمائنا العظماء الفيالق السابقين استفادوا للغاية من وجود إسرائيل ومن ظهور هذا الألوط في قلب المنطقة، وكان وجود هذا الكيان بجوارنا فرصة جيدة لقمع شعوبنا السمراء وضربها بالحزام عند مطالبتها بحقوقها تحججا بالخطر الإسرائيلي الغاشم، ثم ضربها بالحزام برضو بعد كده تاني لكي تقبل السلام مع نفس هذا الخطر الإسرائيلي الغاشم عندما ترى القيادة أن هذا هو المصلحة. للأسف هذه العلاقة انتهت، والمواطن الأسمر لم يعد يشعر بخطر إسرائيل ولم يعد يشعر حتى بوجودها. فين ايام ما كانت الناس بتخاف تشتري الكنتالوب علشان طالع عليه اشاعات انه مزروع في اسرائيل؟ فين ايام الحزام الاسرائيلي اللي بيجيب العقم والمسطره الاسرائيلي اللي بتخلي البنات تفقد عذريتها، يعني المسطره العاديه ما بتخليش؟ فين الشخصيه الاسرائيليه الخانفه المتكرره في الاعمال الجاسوسيه التلفزيونيه الرديئه؟ فين اصلا الاعمال التلفزيونيه الجاسوسيه الرديئه بعد ما كانت فلوس الشؤون المعنويه مصروفه على بواريك الفنان محمد عبد العزيز ورأفت الهجان طايح في تل ابيب ونسوان تل ابيب اللي هم اصلا ما بيجوش الشعريه بس عاملين نفسهم من تل ابيب؟ بقينا رايحين نجيب ممثلين من مسرح مصر يعملوا اخوان في مسلسل الجماعه. طبعا المشاهد الساذج ممكن يكون متصور ان انا اقترح ان احنا نرجع نشاكل تاني مع الاسرائيليين ونستخدم هذا الصراع في زياده شعبيه الزعماء، بس طبعا مش هو ده اللي انا بنادي بيه خالص، بل بالعكس. الرئيس البلبيسي اكد اكتر من مره ان مصر دوله مسالمه فيجن لا تتدخل في شؤون الاخرين، والكلام ده كان ردا على قله ادب الاخوه الافارقه اللي بداوا يعلوا صوتهم علينا مؤخرا. فتخيل احنا ما بنتخانقش مع الاخوه الافارقه اللي هم اصلا مش لاقيين يحلقوا، هنروح نتخانق مع الدوله اللي مزقوقه من اكبر دوله في العالم؟ الرئيس ترامب اقسم على حمايتها وحمايه مصالحها حتى يرث الله الارض وما عليها. هنتخانق مع البلد اللي بلع اصلا ثروات الاخوه الافارقه اللي مش لاقيين يحلقوا دول، وشافطه مواردهم الطبيعيه وثرواتهم، ومطلعه ميتين اللي جابوا ميتين اللي جابوا ميتين ميتين اللي ميتينهم. ده عالم بلطجيه يابا، مقطعين بطايقهم ومطلعين للعالم بتاعهم بتاع اللي هو النووي، يعني بتاع النووي بتاع السلاح النووي بتاعهم ده، محدش عارف يعمل معاهم حاجه. وبعدين احنا اتعلمنا في الجيش العظيم مصمت الرجال انه العلاقه مع الاخر تمر عبر قناه من اتنين، يا احط عليك يا تحط عليا. يعني انا ظابط اعلى منك رتبه، احط عليك لحد ما القدر يرحمك من تحت ايدي، طلعت من تحت ايدي بقيت فوقي برتبه، حط عليا، اعمل لك شاي واقول لك فندمي. جمعيه ودايره، مفيش حاجه اسمها بقى توازن وعدل وعلاقه متبادله وقايمه على الاحترام المتبادل والكلام ده، اللي يقدر على الثاني يابا. فاحنا علاقتنا مع هذا الكيان الالوطي لابد ان تمر عبر برضه قناه من هاتين القرتنتين. اعتقد اوبشن ان احنا نحط عليهم ده غير مطروح حاليا، لانه الحطاطه بتاعتنا بايظه ومحتاجه قطعه غيار كده، واحنا بنشوف الموضوع ده دلوقتي في مصانع الانتاج الحربي ان شاء الله. اذا لم يبقى غير ان هم يحطوا علينا، بس ده طبعا لا يصلح. ليه؟ لان احنا طبعا احنا يعني احنا مصر، فما ينفعش حد يحط على مصر، او بمعنى صح ما ينفعش حد يحط على مصر قدام الناس. في الديره ماشي، طبعا الحط في الديره بدا من كامب ديفيد وصديقي بيجن وصديقي شارون وصديقي ابو سفيان، والمراكب ماشيه، والتعاون والتنسيق العسكري والاستخباراتي في فشخ الفلسطينيين القذره الزباله شغال. اللهم صل على النبي. اللي بقى كله حاجات سطحيه كده ليها علاقه بالمنظر العام والسلام الدافئ وصداقه الشعوب والكلام ده. طيب الشعوب مش فارق مع اللي جايبينها اساسا، يعني الشعوب كلها بهايم في اي حته. يعني هو المواطن الاسرائيلي دوت مش اسمر؟ ما هو اسمر برضه، اسمر وعمال يقول لك الحق التاريخي وما الحق التاريخي، وهو اصلا حكومته مأكله طوب ومخوفه من خاله ومش عارف الستة في سبعة بكام. وهنا المواطن الاسمر طبعا يعني قلقان من ضغط الميه في الشطافه اكتر ما هو قلقان من كيان امبريالي استعماري عنصري متطرف بينه وبينه ساعه ونص بالعربيه.
طيب يعني الشعوب موافقه والحكومات موافقه وحتى الاسلاميين موافقين، ولا عاد فيه لا لبيك ولا مهلبيك وكله تمام، مين بقى اللي واقف في زور هذه العلاقه القاسمه ومانعها من الاكتمال؟ حذر فذر كده، الاشكال القذره الزباله المثقفه المتعلمه بتاعت الفيسبوك والخرا والحريه والخرا والزباله، شط الياسرين الاقذار وحركات المقاطعه والبي دي اس والوساخه ديت كالعاده موقفين المراكب السايره وعاقدين قضيه الاحتلال الاستيطان على ايدي الكلب، عمالين يشخوا في دماغ المواطن الاسمر على الفيسبوك، اوعى هيمشوا يحطوا فلسطينيين في سيناء، واوعى هياخدوا بالقدس عاصمه لاسرائيل. انت مال اهلك انت، قدس ولا ما قدسش ولا هي كانت قدس امك يا بقى. يحط الفلسطينيين في سينا، يحط الفلسطينيين في سينا. ايوه يا اخويا حط فلسطين في سينا، على الاقل نبقى عارفين هم فين، نلمهم كلهم في حته واحده نبقى عارفين هم فين، بدل ما هم مبعترين كده في كل حته شويه. نحط كله مع بعضه في سينا كده، يجوا عندنا ونتعاملهم احسن معامله زي البدو بالظبط، وانتهينا من القصه السافله دي للابد. انا في الحقيقه شايف انه نقل الفلسطينيين لسينا ده هو افضل استغلال لهذه البقعه المنحوسه اللي مسببه لنا وجع الدماغ ووجع القلب بقى لها 60 سنه، بل بالعكس ده احنا لابد ان نتوسع في هذا المشروع ونبني عليه البرنامج الرئاسي بتاع الفتره الرئاسيه القادمه بالكامل. واقترح اخ كبير وكلامي غير ملزم تحويل شبه جزيره سيناء بالكامل لمنطقه مخيمات ايجار قانون جديد، تتاجر بمبالغ زهيده للدول اللي عندها اقليات وسخه ولا اشكال وسخه ولا اشكال قذره مش عارفه تعمل فيها ايه، تيجي تاجر لها كام كيلو في كام كيلو وترمي عندنا معززين مكرمين واكلين شاربين متكهربين على راسنا من فوق. الدول الصناعيه مش بترمي النفايات النوويه بتاعتها في المستعمرات بتاعتها، فرنسا دي مش مغرقه الجزائر شخاخ نووي من بتاعها، طيب ارمي النفايات البشريه بتاعتك عندنا، والنفايه البشريه دي اكثر خطوره من النفايه النوويه بكتير، على الاقل النفايه النوويه دي انت بتدفنها وبتخلص من ميتين ابوها، انما البني ادم دوت يقعد يضرب لك بقى بني ادمين تانيين يقعد يربيهم بقى على الخرا اللي هو مؤمن بيه. نبدأ نروج لمشروعنا على انه مشروع مكب النفايات الديمقراطية، ويبقى اسمه مشروع ارمي عندنا. بلد زي اسرائيل دي واحد الديمقراطية في الشرق الاوسط، منبر العلم والثقافة والحمص المسروق، ليه يبقى عندها المناظر القذرة والاطفال اللي بتموت والاحراج دوت قدام العالم؟ ما ترمي عندنا. بلد زي امريكا قبلة الديمقراطية والحرية والمساواة والهلي كل يوم 100 واحد اسود يتضرب بالنار في الشوارع والكاميرات تصور ليه كده؟ ما ترمي عندنا. المهاجرين السوريين دول اللي راحوا فضحونا في اوروبا وشيلونا جمايل العمليات، ما ترمي يا ابني عندنا، ما انت كده بترمي عندنا. امريكا وانجلترا والناس دول اما بيبقوا مزنوقين في حد عايزين يستجوبوه ولا يقرروه بيجيبوه عندنا هنا واحنا بنعمل الواجب. طيب كميات بقى، العالم مترمل والبرشام سايق والترامبو بينبح والناتو بينهار والمواطن الاسمر بينهق في جميع انحاء الكره. يلا بينا نلحق لنفسنا موقع قذر في الخريطه الاقليميه ونستكمل دورنا كسياس للمنطقه وخدامين لقمه العيش. شكرا والى اللقاء في حلقه قادمه من برنامجكم الواصل للعالميه عبر الاغراق في المحليه والحاطط على القريب قبل البعيد اخ كبير. طب اللي مش هيشترك على الاقل يعمل سبسكرايب، يعني شوف دوس سبسكرايب تشترك في الصفحه عشان الحاجات تجي لك عندك فترة الكترونيه.